السلام عليكم خوتي، j'espère راكم ملاح. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كما عودناكم دائما جديد، دائما نوريكم des tutos، des manuels، des solutions، du bricolage تانيك كما عودناكم. على كل حال، الفيديو تاع اليوم رايحين نوري لكم كيفاش نديمونطو la losange تاع la calandre، donc l'insigne تاع Renault l'avant، كيما درنا la dernière vidéo على la losange arrière اللي جاية في la porte تاع ال coffre، la malle. Donc نوري لكم اليوم كيفاش ديمونطوها. كاين اللي يبغي يبدلها parce que تكسرت له كاش choc ولا حاجه، ولا كاين اللي يبغي يدير لها l'adhésif كيما ندير لها هنايا، راني مغلفها بروتيجيها ب l'adhésif noir brillant. Donc نوري لكم كيفاش ديمونطوها. Donc الحاجة الاولى، donc عندنا la calandre، نحو نديمونطو les trois vis هادو de chaque côté، واحد، زوج، ثلاثة. هادو les vis نحوهم باش نديبيرو بلاستيك هذا noir. ال côté الزوجة الثاني c'est la même chose. Donc عندنا vis هنا، vis هنا و vis هنا، donc trois vis de chaque côté. Donc عندنا ستة تاع les vis، نديفيسوهم، نليبيرو البلاستيك هذا باش نقدرو نطلعوه بلا ما نديمونطو ال pare-chocs كامل complet. Donc c'est très simple، c'est très facile، بلا ما نزيد على روحي التعب ولا نضيع الوقت. Donc il suffit نليبيري البلاستيك هذا، نرجعو لعندي، ندخل يدي. Donc هذه losange هنايا راهي مفيكسيا avec un vis تانيك من الداخل، torque 20، مفيسيا من الداخل. نديفيسو ال vis هذاك ونحوها carrément facilement، بلا تعب، بلا جهد كبير. Voilà، donc نبداو الخدمه، بسم الله. Donc لازم يكون عندكم matériel باش يعاونكم في الخدمه، bien sûr. Donc انا عندي هنايا tournevis ب les deux تاعه. Voilà، donc عندنا les trois vis، نحيناهم، نحطهم من فوق، نزيد ال côté الزوج، c'est la même chose، كيف كيف. Voilà، donc les trois vis تاع ال côté الزوج نخليهم عليك. Donc هنايا هاوليك la calandre. Donc هنايا راني ليبيريتها، دروك ما عندي والو، نجيب côté الزوج منا، ندخل يدي. Donc هذا تاني كنليبيريه باش ما نخليش الاخر. Donc كي نطلع باش نخدم من الداخل facile. Donc خلينا. Donc بعد ما ليبيرينا البلاستيك الكحل، donc كي نطلعو هنايا، donc يبان لي مليح ال losange ها ولا. Donc هذا هو ال losange، ال vis اللي راه حاكم ال losange هذا هو، ها هو ال vis. Donc losange هاهي لا، وال vis هذا هو. Donc هي normalement فيها deux vis، فيها واحد الفوق وواحد هنايا لتحت، لتحت à gauche والفوق à droite. Donc انا لقيتهم دايرين غير vis واحد لتحت، كاين واحد هنايا الفوق à droite وواحد لتحت à gauche. Donc هذا تاني كنديفيسوه، وإلا ما قدرتش تدخل يدك تقدر تنحي هذا البلاستيك هذا الكاوتشو هنايا تاع ال diffuseur باش يرفروادي الرادياتير، تقدر تنحيه facilement تانيك باش يوسع عليك الا ما قدرتش تدخل يدك ولا ما قدرتش تبعدها كيما هكا. Voilà، donc نديفيسيه، نجيب la douille torque 20. Voilà، donc الا يكون عندك مفتاح criquet صغير فانيك مليح، ولا ال carré الصغير ثانيك يعاون. L'essentiel تحله طيب بشوية. هاوليك نبيرينه، مع ان غير دروك نجو من الجهة الزوجة ونحو la losange. Voilà، donc هنايا مالية غير نجبدها، voilà، tout simplement. Voilà، donc هنايا واش فيها هنا؟ هالي donc هنايا فيها les deux vis وفيها quatre crochets، donc ربعة تاع الكروشيات. انا déjà راه عندي واحد مكسر، راكم تشوفوا. Donc je pense la dernière fois راني كي نحيتها ودرت لها l'adhésif noir هذا، donc تكسرت لي. Voilà، donc c'est très simple يا جماعة، c'est très facile، ماشي حاجة صعيبة، برك خدموا لسانكم تكون عندكم la technique باش تخدموا الفايس اللي كيما هكا. Voilà، donc نخليكم تكملوا الخدمة رواحكم، وثاني كي تكملها في الاخر تعاود ترجعها de la même manière، de la même façon et de la même technique. وبارك الله فيكم على المتابعة يا جماعة، ويعطيكم الصحة، وعاونونا في ال partage، وكثروا لنا les j'aime. على كل حال jamais قلتها لكم، كثروا لنا les j'aime، وكاش ما تحقوا خلونا des commentaires تاني، رانا نريبوندو لكم عليهم كامل واحد بواحد، ورانا نقراهم واحد بواحد. والناس اللي راهي معاونتنا واللي راهي تخلي لنا un merci ودعاء وكاع، ربي يجازيهم، ربي يفتح لهم، وربي يخليهم لينا des fidèles و des abonnés تانيك. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر، والسلام عليكم.